بنوتات صباح الخير. donc جيت باه نوريكم مطلوع تاعي كيف ما نديرو مع كمية ملوخية. الملوخية المرة الجاية نوريها لكم، مكره في اللي يكرهوها، ما تبداوش اع واع اع، كل واحد ياكل واش يحب. donc عندي زوج كيلات سميد متوسط وكيله فرينه، كل كيله ديروا معاها مغرف صغيرة ملح وتبسوها بربع كاس زيت وديروا سانوج تبسوهم. بعديك ديروا حفره في النص، حطوا فيها مغرف كبيرة خميره تاع الخبز ومغرف سكر، تخلوها تتفاعل 5 دقائق مع شوية ما دافي، وما ديك تلموها بالماء juste هكا برك، تعجنوها شوية بك باه تحكم روحها وتخليوها ترتاح. حطوها في serviette ولا في كاش حاجة مقفولة وخليوها ترتاح على روحها، ومن بعد تعجنوها bien. تعجني وطري، كان سميد تاعك يشرب اعجني وطري وزيدي الماء، من بعد كركبي وقرصي وخليها ترتاح شوي وطيبي. حاجة كي تقرصها قرصها رقيقه بك باه ما تجيكش معجنه من الداخل وبرك.